كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم عندنا واحد الشميشه على مزيناتها. ايوا انا دابا رولت هذا الريب وغادا نشارك معكم واحد الصيكيكه اليوم في الجرده، وغادا نكسكس داك الكسكسو الكحل ديال الحمراء ونفوروه. ودابا انا غادا ندير هاد الرويبه كتنخض ليا في هاد لاماشين. تبارك الله على مزيناتو. ها نتوما شوفوا البنات مشلخ. ايوا شحال هذا ما كنا صايكوك، اليوم غادي نديرو صايكوك، غادي نكسكسوه ونخرجوا برا وناكلو ونشاركو معاكم. تابعونا. السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير على خير. اموركم ان شاء الله جيده باذن الله. اليوم ان شاء الله احنا غادي ناخذ واحد اللبينه رويبه بلديه. شوفوا كيفاش دايره مكبده على مزيناتها. ان شاء الله غنديرو كسكسو صايكوك ديال الحمراء الكحل، كيجي زوين مع الجو زوين والشميشه بارقه زوينه. تشهيناه ان شاء الله نديروه برا. وكنا غادي نشاركو معكم. نتمنى ان نكون خفيف الظل عليكم ويعجبكم الفيديو. بقاو معانا البنات. ها هو اللبن دابا ملي تمخض، ها هو الزبيده راه خرجات. هانتوما تمخض وخرجت الزبيده. هادي شي خبيز سخون واحد اللبن مع طري زوينه. ها هو الكسكسو، الكسكسو ديال الحمراء هذا راه زوين وغني عن التعريف، كيجي زوين هو مع صايكوك مع اللبن. كل واحد وشنو كيبغي، ولكن انا كيجيني هذا ألذ، كيجي لذيذ بزاف. ايوا ان شاء الله ملي نخرجوا برا ثاني نوريوكم البريكه، نبركو ونديروا تصايكيكه بحال ديال العروبيه. البنات حنايا خرجنا برا، احنا حطينا القصيريه ديالنا ديال الصايكوك، قصريه النيت. هانتوما راه درنا فيها دارت خالتي الفول. راه شحال من مره وراتكم هاد الكسكسو هاد الصايكوك اللي بالفول، جربوه كيجي رائع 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 وكيجي لذيذ. هاد الفول كنا منقينو دايرينو على ليد زوين، فول خضر. وها اللبينه ديالنا شوفوا كيفاش كتبان، ما نقولش لكم كي دايره اللبينه، جات خاطره وجات زوينه. حنايا درنا حدا حدا الربيع، شهينا ملي كان الربيع كانوا في المغرب يصيفطوا لنا في التصاور يشعيو فينا. البنات ما احنا دايرين البطبوط، حنايا حاطين الصينيه في الزنيقه، حنايا مسكين برا. حنا حتى حنا دابا وسط نومتنا بغينا نشاركوا معاكم. ها هو صايكوك ديالنا، ما نقولش لكم كيجي زوين زوين زوين. هذا ديال الحمراء راه مزيان بزاف. الناس راه يلا كسكساتو دابا، شوفوا كيفاش داير مكسكسه غير دابا على ليد. والناس اللي مثلا كيدرهم الخبز داك البياض، الكسكسو البياض ولا هذا زوين هذا وكيحيد القبط وكل شيء. وانا بعدا كيعجبني ديال الحمراء على اي واحد اخر. خالتي السلام البنات، كي دايرين؟ انا كنقدم هاد القصريه ديال صايكوك لجميع المحبين اللي كيبغيو صايكوك. وشوفوا البنات، انا راه المغرب ديالي هي هادي. هاد المغرب العزيز عليا ناكل فيها صايكوك وتشرب بها الحرير. اليوم احنا بغينا نقدموا معكم هاد الصويكيكات شهيناها في هاد الربيع وزوينه وبلديه. وهذا الشيء كله، هاد الكسكسو راه الكامل انا اللي كسكستو بيديا ومخدت لبينه جديده راه شاركتها معكم. وكنت نتمنى تعجبكم هاد الجلسه هذه اللي راحنا جالسين وغادي نتمتعوا بهذا الشمس اللي راها كاينه اليوم. عندنا واحد الشميشه زوينه وحنا جالسين تحت هاد لاباراسول، راه ناتورال، هذا راه ديال هاد السوغيزه عندي غزاله دايره بحال الباراسول. غادي نتغداو هنايا ناكلوا هاد الصايكوك، وهذا الشيء راه غناكلوا غير انا وسعيده، ولادي ما يلحقوش ليه. انا وسعيده غناكلوا علاش قدرنا، واللي بقى نخليه صافي. وقدمته في هاد القصريه، هاد القصريه ديال واحد الانسانه عزيزه عليا وماتت مسكينه وعاطيها ليا، وفين ما نجبدها كندعي معاها. امي عايشه الزموريه اللي من ازمور، كنت كنمشي عندها وعطاتني هاد القصريه وديما كنرحم عليها.
الله يرحمها ويمسي عليها مسكينه، شحال كانت ظريفه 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 وتخي جونتي هاد المراه. عاطيني هاد القصريه ديال الطين وما كنساهاش، كنقول لهم وياكم تلحقوا لي القصريتي عاطيها ليا الله يرحمها ويمسي عليها، سميتها امي عايشه، وكاينين خواتاتي كيعرفوها، ظريفه واحد الانسانه جونتي، وديما كنسقي فيها ولا ندير فيها سايكو، كنتفكر ديك المراه مسكينه. ايوا سعيده معكم، غادا تكمل لكم على هاد السايكيكه اليوم، راها زوينه وما كرهتكمش تكونوا معانا. البنات فعلا هاد معيشة انا ماشي عندها واحد المرة ظريفة، وكنا كنمشيو عندها وداكشي، وكتطيب لينا وكدير لنا باداز باداز زوين مسكينه، باداز ديال بقات ازمور. فيا انا راه بحال اللي ماتت ليا امي مسكينه، كانت مسكينه وكدير باداز زوين بزاف، كتخلي ليا القديد وكتخلي ليا مسكينه داكشي ما نكذب. هذيك المراه الله يرحمها فين ما كنتفكرها كندعي معاها، الله يرحمها ويمسي عليها. وهاد القصريه راه قالت لي خالتي كانت ديالها، يعني هي ملساها وكل شيء وكتسكي فيها، وخالتي عجباتها وعطاتها ليها، يعني باش يعني باش تعطيك قصريتها اللي كتسكي فيها مسكينه ظريفه زوينه، وعطاتها ليا ما ننساهاش شحال بقات فيا ديك الله يرحمها مسكينه ووسع عليها ضيقه القبور. وها هو سايكوك ديالنا. ديري اخاتي تي علاش بديتي شويه ولا نخوي على الدير دوري هكا. انتو سمحوا لينا البنات اللي محبين هاد السايكيكه هادي، راها زوينه وغزاله وبنينه وبلديه، سايكوك زوين وغزال. تنكملوا هادشي لحقاش انا وسعيده اللي غناكلوا هادشي. البينه راه جات خيط، راه بعدا هاد البينه غير مع شي خويس فيه زبده بلديه، ما نقولش لكم تجي ألد منها ما كاينش. نتمنى يعجبكم سايكوك اللي شاركنا معاكم اليوم، زوين وبلدي، وحتى حنا بغينا ناكلو في الطبيعه. وتحيه للناس اللي كانوا كيعطونا تصاور ملي كان عندهم الربيع، ملي كان عندكم الربيع تشايو فينا شي مسمنات هنا وشي برادات يا سعيده نخبزوه هنا برا. بصح هذيك الزبده جات صفراء وغزاله، هادي شي مسمن ولا شي مخمارات يكونوا رماد ومفشفشين. الا جات الشمس حنا مره كتمشي مره كتجي. ايوا وصافي، وبركنا هنايا تحت الشجيرات، كاينين الشجيرات هنايا بركنا تحت منهم مضلين. ان شاء الله ناكلوا سايكوك ديالنا. خلينا لكم الراحه، وشكرا بزاف على التعليق ديالكم. ما تنساوش لايك وبارطاجيو الفيديو. شكرا بزاف، ان شاء الله الى فيديو قادم باذن الله. غيجي زوين كغيجي بنين. مع السلامه وشكرا بزاف.